معفى. معفى فتحي. عبد الرحمن. عبد الرحمن شعبان. هيدودي. عبد الرحمن شعبان. هيدودي blanc معفى bleu. عيدودي معفى مستغانم. معفى. معفى عيدودي tapis numéro 3. Massef Temar sur le tapis. يا عبد الرحمن. الزرقاء تكون مع الرحمن حدادي كي تبدا معها تدفع تتسلى. معليش معليش. والحرام. والمرتبة الثالثة المرتبة الثانية يتقدم السيد العربي عبد القادر عضو المكتب الفيدرالي تقديم الميدالية الفضية المصارعة ثم وبطلة الجزائر في فئة أقل من 78 كيلوغرام المصارعة طلال من المجمع البترولي، ويتقدم السيد نوماني طاهر نائب رئيس الاتحادية الجزائرية لجيدو مرفوقا بالرئيس الاتحادية السيد ماتي مسعود لتقديم الميدالية والجائزة. يتفضل السيد ماتي، تفضل السيد الرئيس لتقديم الجائزة لبطلة الجزائر. وصورة تذكارية مع المصارعات. البنات ريحوا، البنات. الشرف ليا تاني، انا ça m'a fait plaisir اللي جاو كاع، كاين les chaînes اللي جاو. Bon, c'est pas la première fois, mais كاين زياده كيما نقولوا. الحمد لله. Bon, pour championnat d'Algérie, الحمد لله, on a bien préparé le club JSP. الحمد لله, on a passé un bon stage في تونس. Et pour ma finale, الحمد لله كاين كما قلت، كاين اللي شاف ولا الكوثر في النهائي. تبليسيت في la première minute, mais ما بينتش، والحمد لله كملت les 3 dernières minutes، كملت وما بينتش l'athlète بلي راني تبليسيت منا، mais الحمد لله on a passé un très bel combat. الحمد لله. الشعور تاعي انا كل عام نخرج championne d'Algérie. ان شاء الله les Jeux olympiques, une médaille les Jeux olympiques. نقدر نقول لك كاين تحسن في البنات. اليوم ال premier jour، فهمتني؟ تحسن نقدر نقول لك كاين، الحمد لله، comme d'hab المستوى ما نقص ما زاد. نقدر نقول لك انا زدت ولا انا هبطت، ça dépend، هما المشاهدين هما اللي يقولوا هذا الشيء. Pour demain, après-demain, parce que كاين حنا les lourds، اليوم ضربوا les lourds، les كيما نقولوا ثقال، وغدوه ان شاء الله المتوسطين كما نقولوا، من بعد les légers le troisième jour. ان شاء الله يكون تحسن parce que هما les meilleurs، خير من الثقال، فهمتني؟ الحمد لله، ونشكر نشكر نشكر اللي داروا لنا les cadeaux parce que ça m'a fait plaisir. كيما نقولوا كاين بزاف اللي parce que فاقوا، الحمد لله، parce que on a jamais دينا les cadeaux، فهمتني؟ Championnat d'Algérie عندها قيمتها، والله عندها قيمتها championnat d'Algérie بزاف بزاف بزاف. كاين des gens اللي كيما نقولوا انا عليا كوثر، يحبوا يشوفوا كوثر، فهمتني؟ يحبوا يشوفوا كوثر وين يقدروا يشوفوها غير championnat d'Algérie ولا في les tournois هنا في l'Algérie. صح، beaucoup plus la championnat d'Algérie هي الاهم، فهمتني؟ كما احنا ما لا غالب، حنا équipe nationale، bon ال club وحده équipe nationale، رانا نفواياجي و les stages، championnat d'Afrique، les tournois، et cetera et cetera. كيما نقولوا باينه، l'Algérie كاع على بالها اللي انا حابة نوصل ان شاء الله les Jeux olympiques، نتكاليفي ان شاء الله les Jeux olympiques، parce que هذاك هو الحلم ديالي، ومن بعد في هذاك الحلم تكون une médaille، نجي l'Algérie une médaille، الحمد لله، هذا هو. ربي يسترك، merci beaucoup، تعيش.